Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Biyad Mustafa. Inch'Allah, اليوم غادي نشوفوا واحد série d'exercices. غنخدم معكم 10 exercices اللي تيتحطوا بحالهم بيان سور في لي دوفوار. وهادشي اللي عارفينو انه كاع لي زيكزارسيس اللي تنخدم هنا سور لا شين تركز على لي كيسيون اللي تيكونوا في لي دوفوار. تري بيان. دونك اختاريت لكم هاد لا سيري خاصة باللي بولينوم. هذا واحد الدرس كاين في بروميير سيمستر ترونكو مع بيوف. داكوغ. من الدروس اللي تتكون في نهاية الدورة الأولى. دونك الله يرضي عليكم لا سيري اللي بغيت تخدموها هي تتبان لكم هنا. كاين واحد التلخيص ماشي للدرس كامل مي لو بلوز امبورطون ليسونسيال ديال الكور، يعني هذوك الحويجات اللي هما مهمين خاصكم تعقلوا عليهم راني دايرهم هنايا. داكوغ. كاين دوطخ وهادوك لي زوطخ راه غادي تشوفوهم في مع البروف ديالكم، مي سو كي ايسونسيال هادو خصنا نعقلوا عليهم. داكوغ. نعقلوا ليهم هاد السنه، نعقلوا ليهم السنه المقبله، هادو ديما يبقاو في دماغنا. تري بيان. فوالا لا سيري هي فين اللي بغا يخدمها. طون يمكن لكم توقفوا لا فيديو وتحاولوا هاد لا سيري تسجلوها عندكم. داكوغ. هاهي فين هي كامله. يمكن لكم تصوروا هادشي وتخدموها. راه واحد لا سيري اللي جمعت فيها كاع لي تكنيك تقريبا كاملين، يعني هادي كافيه باش انك تكون تهنيت من لي بولينوم. تري بيان. دونك غادي نمشيو على بركة الله نجاوبو على ليكزارسيس 1. داكوغ. دونك شنو عندي في ليكزارسيس 1؟ سوا بي اي كيو دو بولينوم تيل كو بي دو اكس فوالا شنو تتساوي اكس او كاري بلس بي موان دو اكس بلس 10 اي كيو دو اكس تتساوي هاد ليكسبرسيون. تري بيان. Déterminer A, B, C tel que P de X égale à Q de X. C'est bon. هنا نقدر نضيف واحد المعلومة هنا هي A différent de 0. Très bien. Donc قال لي déterminer A و B C، يعني تنهضر على هاد A وعلى هاد B وعلى هاد C tel que P de X égale à Q de X. Très bien. أنا ملي تنقول واحد البولينوم P de X égale à Q de X شو تنقصد بها هادشي؟ انه تنقصد كاع لي مونوم وبيان كاع لي تيرم اللي عندهم ميم دوغري تيكون عندهم لي كوفيسيون متساويين. شو تنقصد بهذا؟ انا مثلا عندي واحد البولينوم دايره كومسا بي اكس ايكال ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي، وعندي واحد البولينوم مثلا دايره كومسا كيو دو اكس ايكال نفترضو مثلا ندير هنا A1 B1 C1 وندير هنايا A2 x à la puissance 3 plus B2 x à la puissance 2 plus C2 fois x plus مثلا D2. داكوغ. انا ملي تنقول واحد بولينوم كتساوي واحد البولينوم هادوك الكويفيسيون اللي عندهم ميم دوغري ou bien لي تيرم اللي عندهم ميم دوغري تيكون لي كويفيسيون ديالهم متساويين. شنو نقصد بلي كويفيسيون؟ مثلا الا خديت هاد البولينوم هاد الاعداد اللي مضروبه في هاد اكس او كاري واللي مضروبه في اكس، هاد ا واحد و بي واحد و سي كتسمى لي كويفيسيون ديال هاد البولينوم. داكوغ. هذا الكويفيسيون ديال التيرم لي الدوغري ديالو 2، هاد بي واحد الكويفيسيون ديال التيرم لي الدوغري ديالو شحال هنا 1، وهنا هذا الكويفيسيون ديال لو تيرم اللي كنسموه لو تيرم كونستانت كتكونش فيه اكس. داكوغ. مزيان. دونك انا ملي تنقول بي اكس كتساوي كيو دو اكس شنو تنعني هذا؟ سا سينيفي كوا؟ كنمشي هنايا نفترضو هادي دو دوغري 2، نفترضو هاد ا واحد ديفيرون دو زيرو ا دو ديفيرون دو زيرو، يعني هادي بولينوم دو دوغري 2 هادي بولينوم دو دوغري 3. دونك انا تنقول واحد دو بولينوم متساويين بطبيعة الحال يكون عندهم ميم دوغري. داكوغ. خاص هاد الكويفيسيون ديال لو تيرم دوغري 3 يساوي الكويفيسيون اللي كاين ديال لو تيرم اللي الدوغري ديال 3. هنا ما كاينش هاد لو تيرم اللي فيه اكس على بويسونس 3، بالتالي هنا راه بحال عندنا في هاد البلاصه هنا بحال عندي 0 اكس على بويسونس 3. دونك انا في هاد الحاله شنو نقول ان ا2 كتساوي 0 لانه ما كاينش هنا الدوغري او لو تيرم اللي فيه اكس على بويسونس 3، بمعنى راه بحال عندنا 0 اكس على بويسونس 3 هنايا. دونك تولي ا2 كتساوي 0. نمشي لهاد لو تيرم اللي الدوغري ديالو 2 وهاد لو تيرم اللي الدوغري ديال 2، هاد الكوفيسيون ديالهم خصهم يكونوا متساويين، بمعنى ا1 تساوي بي 2
تاني هاد لو تايم الدوغري ديالو 1 كنمشي لهاد لو تايم الدوغري ديالو 1 هاد لو كويفيسيون غادي خصو يساوي هاد الكويفيسيون هادي قاعدة هادي نعقلها لعب بي 1 إيكال سي 2 وبقى لي هذا كنسمي لو تايم كونستونت هذا لو تايم كونستونت تما خصهم يكونوا متساويين دونك هادي قاعدة دو بولينوم متساويين لي كويفيسيون ديال لي تيرم اللي عندهم ميم دوغري تيكونوا متساويين حنا نستغلو هاد القاعدة ونجاوبو على هاد لا كيسيون بمعنى شنو غادي نمشي ندير هنايا باغي نجاوب غادي ننطلق من هاد الكونديسيون اللي عطوني غادي نجي نقول اون بي دو اكس ايكال كيو دو اكس سيتادير غادي نمشي نعوض بي دو اكس هاهي بي دو اكس فين عندي اكس او كاري بلس بي موان دو اكس بلس 10 ايكال كيو دو اكس هي نعوضها ا اكس او كاري بلس سي بلس 1 تري بيان سيتادير هنا عندنا بولينوم كتساوي بولينوم بمعنى لي كويفيسيون ديال هاد البولينوم كيساوي لي كويفيسيون ديال هادو هنا دي دو بولينوم تيبانو دو بولينوم دو ميم دوغري اللي هو دوغري 2 هادي بولينوم دو دوغري 2 هادي تاهي بولينوم دو دوغري 2 شنو الكويفيسيون اللي كاين هنا واحد بالنسبه لهاد لو تيرم دو دوغري 2 والكويفيسيون هنا ديال لو تيرم دو دوغري 2 سي ا بمعنى هاد واحد راه كيساوي ا دونك غيخرج لنا بحال شي سيستيم هاد لو ا كتساوي ا هاهي فين كنمشيو عاوتاني لهاد لو تيرم هاد لو تيرم الدوغري ديالو شحال هنا راه بحال عندنا واحد واش كاين عندنا هنايا لو تيرم اللي فيه اكس او ما كاينش دونك هنا في هاد البلاصه راه بحال عندنا بلوس 0 اكس 0 فوا اكس سي 0 دونك ما كاينش عندنا الدوغري لو تيرم ديالو هنايا وبالتالي هنا شنو غادي ندير بي موان 2 بي موان 2 عندنا العدد اللي مضروب في اكس هنا كيساوي العدد اللي مضروب في اكس هنا اكس ما كاينش دونك بحال عندنا 0 اكس بمعنى الكويفيسيون هنا ديال الدوغري 1 راه هو هاد 0 هذا داكوغ كنمشي عاوتاني لهاد لو تيرم هذا كنسميوه لو تيرم كونستونت هاد لو تيرم كونستونت كيساوي لو تيرم كونستونت اللي كاين في البولينوم الاخر هنا لو تيرم كونستونت راه هو هذا كامل لانه هاد لا سوم هنا راه عندنا لا سوم ديال دو نومبر دونك هاد لو نومبر هذا اللي هو لا سوم ديال دو نومبر ما مرتبطش ب اكس وبالتالي 10 هتساوي سي بلس 1 10 هتساوي سي بلس 1 صافي تنحلو هاد لو سيستيم وغادي نلقاو هي ديجا لقينا راه كتساوي واحد نقدر نكتبها كومسا وبالنسبه لهادي موان دو نحول الجهه الاخرى بي تولي تساوي دو حنا لقينا بي وبالنسبه للسي نحول واحد جهه هنايا تولي عندي سي كتساوي 10 موان شحال 10 موان راه هي 9 دونك نقدر نكتبها كومسا ديريكتومون بحال هادشي الا حولت واحد الجهه الاخرى تولي 10 موان سي 9 سي ايكال 9 نقدر نكتبها كومسا هنا تنكون جاوبت على لا كيسيون بهذا الشكل هذا داكوغ دونك كيف ما تلاحظوا اللي ترو فاسيل نمشي ليكزارسيس 2 شنو عندي في ليكزارسيس 2 عطينا واحد البولينوم ولكن هنا كاين دي كويفيسيون اللي ما عارفينوش بحال الكويفيسيون ديال لو تيرم دو دوغري 3 هنا عندنا موان 3 ا وهنا عندي بي هذا لو تيرم كونستونت فيه بي حنا في لا كيسيون قال لي ديتيرمينا ا بي بور كو لو بولينوم سوا ديفيزيبل بار اكس موان ا اكس بلس 1 مزيان حنا نذكر الله يرضي عليكم ملي تنقول واحد البولينوم بي اكس ديفيزيبل بار مثلا x moins a شنو تيعني هذا ça signifie quoi ça signifie que ان بي ديال لوبوزي ديال هذا العدد هذا شنو لوبوزي ديال موان a راه هو a دونك بي ديال a راه تتساوي 0 داكوغ نعطي دي زيكزومبل بي اكس ديفيزيبل مثلا بار x moins 5 شنو تتعني ان بي لي 5 ايكال 0 بي اكس ديفيزيبل بار اكس بلس 7 شنو تتعني هذا انا بي ديال شنو لوبوزي ديال سي موان 7 يعني بي ديال موان 7 ايكال 0 اكسيتيرا داكوغ سي بون حنا باش نلقاو او بي غادي نستغلو هاد الشرط هذا دونك شنو غنجي نكتب هنايا غادي نجي نكتب اون بي اكس اي ديفيزيبل بار كوا نبداو بهادي اكس موان 1 signifie que donc شنو تيعني هذا ان بي ديال 1 كتساوي 0 ياك سيتادير بي ديال 1 غادي نمشي نعوضها هنا فين ما لقيت اكس نعوضها ب 1 دونك الا عوضت هنا ب 1 تولي 1 على بويسونس 4 هي نكتبها موان 3 ا فوا 1 على بويسونس 4 بلس 2 فوا 1
carré plus b égale donc p اللي 1 راهي هادي وهاد 0 أنا نكتبو هنايا من بعد نسامبليفي هادشي هنا تبقى واحد هنا واحد 1 على بويسونس 4 سي 1 مضروب في دونك موان 3 a هنا سي 2 بلس b égale 0 سيتادير غنخلي موان 3 a هنايا نخلي b هنايا و 1 بلس 2 سي كوا سي 3 نحولها لجهة الأخرى تولي موان 3 كنحتفظ بهاد ليكواسيون داكوغ كنمشي عاوتاني et on a px est divisible de même façon est divisible par x plus 1 شنو تيعني هذا دونك هذا تيعني ان بي ديالاش لوبوزي ديال هذا لوبوزي ديال 1 سي موان 1 كيساوي 0 داكوغ سيتادير غنمشي نعوض بي ديال موان 1 هنا فيما لقيت اكس نعوضو موان 1 تولي موان 1 على بويسونس 4 moins 3a moins 1 à la puissance 3 plus quoi plus 2 fois moins 1 au carré plus b égale 0 très bien c'est-à-dire هادي à la puissance 4 هنا l'exposant est pair تكون résultat positif donc c'est 1 moins 1 à la puissance 3 c'est moins 1 مضروبة في هادي راه c'est plus 3a d'accord علاش هنا خرجت لي موان 1 لان ليكسبوزون هنا امبير ملي تيكون ليكسبوزون امبير هاد البويسونس غتكون نيجاتيف داكوغ نيجاتيف فوا نيجاتيف سا دون بوزيتيف موان 1 au carré c'est 1 et 1 fois 2 c'est plus 2 plus b égale 0 اش بقى ليا دابا بقات ليا نكتب هادي 3a plus b و 1 plus 2 c'est 3 نحولها لجهة الأخرى تولي موان 3 داكوغ دابا شنو ولا تيبان عندي هنا ولا تيبان عندي دو زيكواسيون دونك انا باش نلقى ا و بي بور trouver a et b en réseau le système اللي فيه هاد لي دو زيكواسيون نكتب هاد لي دو زيكواسيون شنو نكتب نكتب موان 3a plus b égale moins 3 et moins 3a plus b égale هنا moins 3 on a plus 3a d'accord égale moins 3 ça y est donc نخرج هاد لو سيستيم غنعرف ا و بي شحال تساوي هاد لو سيستيم الا بغينا نخدمو بالطرق اللي شفنا في الكوليج نقدروا نديرو غير الكومبينيزون لينيير ولا سبستيتيسيون ولا الا بغينا نخدمو بالطرق اللي تشوفوا هاد السنه هادي نقدروا نخدمو بالديتيرمينون دونك اللي عجبكم حنا نحاولوا نخرجوا هاد لو سيستيم راه il est très simple ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه فوالا بون شوفوا معايا الله يرضيكم كيفاش غادي نخرج هاد لو سيستيم انا يمكن ليا نخدمو هنايا بالكومبينيزون لينيير غادي تكون احسن علاش لانه لاحظت الكويفيسيون ديال هنا اوبوزي دونك نجمع هادي مع هادي هادي مع هادي هادي مع هادي نجمع هاد الطرف مع هذا وهاد الطرف مع هذا دونك شنو غادي ندير en somme membre par membre بالطريقه شفتوها العام اللي فات اللي كنسموها الكومبينيزون لينيير on obtient من الاحسن نجمع بطريقه عموديه هاد الكولون اللي فيه ا نجمع بوحدو هادي بلس هادي زيرو بي بلس بي سي كوا سي 2 بي و موان 3 بلس موان 3 سي موان 6 داكوغ تولي عندنا بي ايكال موان 6 سور 2 يعني بي شنو غتساوي موان 3 لقينا بي غادي نمشي نعوض اما في ليكواسيون الاولى ولا الثانيه انا نعوض في ليكواسيون الثانيه on remplace dans l'équation 2 دونك شنو يولي عندنا 3a غادي تبقى في بلاصتها بلس و b غادي تعوض موان 3 ايكال موان 3 غتولي 3a ايكال هاد موان 3 نحولوها للجهه الاخرى تولي موان 3 هاد موان 3 هي فين موان 3 ملي نحولها تولي بلس 3 غتولي 3a ايكال 0 صافي دير a ايكال 0 سور 3 سي 0 و تنكونو لقينا a donc c'est terminé pour cette question حنا لقينا a و لقينا b d'accord
Donc, chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah, باش نكملوا هاد la série, Inch'Allah. Salam alaikum.